طبعا يخدم النظام السوري، لان مثل ما بنعرف نحن كان الدستور عندنا قبل 2001 يمكن او قبل 2000، وقت اللي تعدل على مقاييس بشار الاسد. فاش قد ما تعدل هلا بده يضل يخدمه، لانه هو بالاصل هو انعمل له. أكيد أن عملية الإصلاح الدستوري سيكون من صالح النظام ولا يخدم الشعب السوري، وإنما يخدم النظام. كيف يعني؟ الإصلاح الدستوري سيكون هناك بعض مواد الدستور سوف يتم تعديلها، ولا ليس لصالح الشعب السوري، وإنما مثل في هناك مثل يقول أن هذه مثل مبضع الجراح عندما يقوم بعملية جراحية دون أن يكون لها أي تأثير كامل على الجسم. نعم، الدستور 2012 لا يأخذ بعين الاعتبار طبيعة الدولة السورية، طبيعة مكونات الشعب السوري. لذلك الأفضل إيجاد دستور جديد يأخذ بعين الاعتبار مصالح جميع فئات الشعب السوري. بدل إقرار دستور جديد فهذا يخدم النظام 100%، لأن الدستور الجديد لسوريا سيكون دستورا جديدا لسوريا جديدة، بعكس الدستور السابق فهو لسوريا النظام.